السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي التلاميذ، أهلا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو الذي هو تتمة الفيديوهات المتعلقة بالأخطاء المسماة بفيولاسيون. وقلنا هي أخطاء تتعلق بين اللاعب أو تتعلق باللاعب والكرة. وفي هذا الفيديو سوف نتعرف على نوع آخر، وهو الفيولاسيون دو طون، أخطاء الوقت. Dans cette vidéo, vous allez apprendre à éviter les différentes violations de temps au basket. Au basket, il existe 4 types de violations de temps. Première violation, les 24 secondes. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف تتعلمون كيف يمكن لكم تجنب الوقوع في أخطاء متعلقة بالوقت في رياضة كرة السلة. ففي كرة السلة هناك 4 أنواع من هذه الأخطاء. النوع الأول هو خطأ المتعلق ب24 ثانية، les 24 secondes. L'équipe qui attaque dispose de 24 secondes pour tenter un tir à partir du moment où elle prend possession du ballon. Si à la fin de ces 24 secondes, l'équipe n'a pas tiré, l'arbitre siffle et rend le ballon à l'adversaire. Si l'équipe tire et récupère le rebond sans que le ballon n'ait touché à l'anneau, le temps continue d'être décompté. Par contre, si le ballon a touché l'anneau, le chronomètre repart à 14 secondes. يكون لدى الفريق الحق في 24 ثانية لرمي الكرة إلى السلة ابتداء من لحظة استرجاعها. إذا مرت 24 ثانية ولم يسدد الفريق الكرة إلى السلة، يقوم الحكم هنا بإعلان خطأ تجاوز 24 ثانية أو فوت دو 24 سكوند، وتعطى الكرة إلى الفريق الخصم الذي يبدأ هجمته كذلك، ويبدأ هجمته ب24 ثانية. فإذا كان الفريق المستحوذ على الكرة إذا قام بتسديد الكرة إلى السلة، ولكن هذه الكرة لم تلمس الحلقة، في هذه الحالة يكون عداد 24 ثانية مستمرا في عد هذا الوقت، يعني لم يرجع إلى الصفر. والحالة الثانية إذا رمى الفريق الكرة إلى السلة ولمست الكرة الحلقة، وهنا العداد يرجع إلى الصفر ويعد 14 ثانية، يعني بعد لمس الكرة للحلقة يكون لدى الفريق الحق في 14 ثانية أخرى، في حالة إذا استرجعوا الكرة بعد الرمية. يعني إذا هنا نتكلم عن الفريق الذي يرمي الكرة إلى السلة ثم يستحوذ عليها مرة أخرى بدون أن يستحوذ عليها الفريق الخصم. هنا يمكن للفريق أن يستفيد من 14 ثانية أخرى جديدة. Deuxième violation, les 8 secondes. Lorsqu'une équipe récupère le ballon en zone arrière, y compris sur une remise en jeu, elle dispose de 8 secondes pour ramener le ballon dans sa zone avant. Troisième violation, les... النوع الثاني هو 8 سكوند، 8 ثواني. إذا استرجع الفريق الكرة بمنطقته الخلفية يكون لديه الحق في 8 ثواني للمرور إلى المنطقة الأمامية. فإذا لم يمر الفريق أو لم
تمر الكرة إلى المنطقة الأمامية، فهنا الحكم بعد عد 8 ثواني، هنا الحكم يعلن عن خطأ تجاوز 8 ثواني. 5 secondes. الخطأ الثالث أو النوع الثالث هو 5 ثواني. Lors d'une remise en jeu, le joueur dispose de 5 secondes pour passer le ballon à un coéquipier. Dans le jeu, si un joueur qui tient le ballon est pressé par un défenseur à une distance inférieure à 1 mètre, il ne dispose également que de 5 secondes pour passer, tirer ou dribbler. إذا استفاد الفريق من رمية جانبية، فيكون عند اللاعب الذي سينفذ هذه الرمية الحق في 5 ثواني. إذا لم يمرر الكرة بعد مرور 5 ثواني، الحكم هنا يعلن عن خطأ تجاوز 5 ثواني، هنا يعني عند الرمية الجانبية. وكذلك في داخل الملعب، إذا أمسك اللاعب الكرة بيديه واقفا يبحث عن أصحابه ويقوم باحتفاظ بالكرة دون أن يقوم بتنطيطها على الأرض، فهنا الحكم يقوم بعد 5 ثواني. إذا تجاوز هذا اللاعب 5 ثواني دون أن يمرر أو يقوم بتنطيط أو يقوم بتسديدة، هنا الحكم يعلن الخطأ تجاوز 5 ثواني. Quatrième violation, les 3 secondes. Un joueur en attaque ne peut pas rester dans la raquette plus de 3 secondes consécutives. النوع الثالث النوع الرابع عفوا هو خطأ 3 ثواني. هو عندما يقف اللاعب المهاجم الذي الغير حامل الكرة، إذا كان واقفا داخل المنطقة المستطيلة تسمى لاغاكيت. إذا قام هناك يطلب الكرة لمدة تجاوزت 3 ثواني، الحكم يعلن عن خطأ 3 ثواني. Pour bénéficier de 3 secondes supplémentaires, le joueur doit sortir les 2 pieds de la raquette avant de pouvoir y retourner. لكي يستفيد اللاعب من 3 ثواني أخرى داخل تلك المنطقة، عليه أن يخرج منها قبل تجاوز 3 ثواني والدخول إليها مرة أخرى لكي يعد له الحكم مرة أخرى 3 ثواني. La violation n'est pas sifflée si le joueur dans la raquette est en train de sortir ou si lui ou un coéquipier est en train de tirer au terme de ces 3 secondes. Chacune لا يعتبر اللاعب لا تحتسب 3 ثواني للاعب الذي هم بالخروج من المنطقة. عندما يقوم اللاعب بالخروج ولكن تجاوز 3 ثواني، الحكم هنا يترك اللاعب ولا يعلن عن شيء. وكذلك إذا وقف اللاعب مثلا داخل المنطقة ولكن صاحبه قد قام بتسديد الكرة إلى السلة، في تلك اللحظة بعد مرور 3 ثواني الحكم ينظر فإذا بأحد اللاعبين يقوم بتسديد الكرة إلى الحلقة أو إلى السلة، هنا لا يعلن عن شيء. وكذلك إذا قام بها هو، إذا قام اللاعب مثلا كان بداخل المنطقة فمررت إليه الكرة ثم قام برميها للسلة، هنا لا يعلن الحكم عن شيء. إذن هذه الوضعية ديال 3 ثواني شيئا ما صعبة بالنسبة للمبتدئين، ونراها فقط في المباريات الرسمية. أما المباريات المتعلقة بالمؤسسة أو التي تقام بالمؤسسة كلاعبين مبتدئين، هنا
لا تطبق هذه القاعدة وهذا القانون، ولكن في المستوى العالي تطبق بحذافيرها. De ces violations est pénalisé d'une remise en jeu pour l'adversaire. Gardez les إذن أي خطأ متعلق بفيولاسيون كيفما كان، وأي خطأ كذلك غير فيولاسيون يعاقب برمية جانبية، وخصوصا في هذا النوع اللي هو أخطاء الفيولاسيون كلها تعاقب برمية جانبية. إذن ليس فيها هذا النوع الذي تكلمنا عنه وهي أخطاء متعلقة باللاعب والكرة ليس فيها رميات، يعني لا يمكن أن تعطى الكرة أن تعطى الرميات للخصم في هذا النوع من الأخطاء. ولكن في الأنواع الأخرى اللي هي أخطاء متعلقة باللاعب واللاعب كاحتكاك بالجسم مثلا أو أخطاء أخرى، هنا نتكلم عن رميات حرة. إذن ما عليكم هنا أن تعلموا هو أن هناك نوع من الأخطاء يسمى فيولاسيون، وهي ما تعرفنا عليه في الفيديوهات الماضية من الخروج كرة والمشي ودبل دريبل والرجوع إلى المنطقة الخلفية ورمي وضرب الكرة بالرجل عمدا. كذلك في الفيديو رقم 3 الذي هو بعنوان مخشي، كذلك مخشي يعتبر من أخطاء المسمى بالفيولاسيون. ثم في هذا الفيديو أخطاء متعلقة بالوقت، وهي 4. قلنا خطأ ديال 24 ثانية و8 ثواني و5 ثواني، ثم خطأ ديال 3 ثواني. إذن هذا ما أتينا به في هذا الفيديو، ونتمنى أن يكون قد نال إعجابكم واستوعبتم هذه الأخطاء، وحد سعيد إلى فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم. bien en tête. À vous de jouer.